قالك خسيس يؤتمن، باع الأصل بالمال. صبرك شوية يا زمن، حملك عليا يا خال. أنا حملي فوق طاقتي، أنا صبري والله وطال. عنواني في بطاقتي، يمين في سكة شمال. الدنيا خدتني في سكة ولا شك واخرتها موتة. أنا شايف الخليطة شاش وفي إيدي رشاش أجزاء ومشدودة. أتحول على الخليب بحالة أنا مخنوق منها كتير خدعتني. ده أنا كل ما أقول جدعان يطلعوا أندل والكل فارقني. وده حتى العيش والملح انتهى بالجرح. أصحاب غدارة والحزن ده غلب الفرح، والحب بحر دي الدنيا دوارة.